وهي غزوة الأسرة غزوة الأسرة تبالج وشيران تبالج. النبي موسى رضي الله عنه قال أرسلني أصحابي بالدربوشي وذا نبي لاكم صلى الله عليه وسلم أسأله الحملان مكة جاء جمال إندي ستون إذا من نسو معه كان بقال في جيش الأسرة بسقى بأسرة الجمشة وغزوة تبوك كان سوى نبر فقلت يا نبي الله كويس إن أصحابي بالدربوشي أرسلوا لي كونيان إليك ودان لتحملهم مكة مجال ستاتشو فقال والله لا أحملكم على شيء بعندش بقول والله مكة مجال ستاتشو أجينا شوان وافقتو تجاني واتشو وهو خدمة تقطو بتجزي ولا أشعر مقطعتشنا لا كمان ورجعت تملس حزينا حزن تنيا وهي تملس كل ممن النبي صلى الله عليه وسلم النبي مكان كلاتشو أساسينون ومن مخافة دمو فريتشي ما يكون النبي وجد في نفسي عليه نبي راساتشو بني توقف توبني البيئة حزين تنيا وهي تملس كل فرجعت إلى أصحاب ودب على دربتي متاوني ما فاخذ ما كرفش الذي قال النبي عليه الصلاة فلما لبس على كل يوم إلا سوية أتنجت من ساعة نجي تزيد ساعة سوية إسميت بلال سمعت ينادي ستارة يا عبد الله بن قيس يا عبد الله بن قيس بلو ستارة فأجبت لبيك عنه فقال أجب رسول الله صلى الله عليه وسلم لنبي من الله ست يطرهنا يدوك يطرها فلما أتيت في سمة قال خذ هذين القرينين النزيد تندوج وهذين القرينين النزيد تندوج لستة عبارتين سدس جملوش ناشر ولا تندنا طامراتشان ابتاعهن قصتاشان هنا إذا زغلي من ساعة كساعة قصتاشان إذا هدان فانطلق بهن إذا هد إلى أصحاب ودبال دربوشن فقل إن الله أو قال شك من راينا أو إن رسول الله سيحملكم على هؤلاء بنزي جملوش أسكم مطاشين بنزي كم تاشيدو مركبوا تكم مطباشوا بلا تشوالو فانطلقت إليه ودنس بهن نزي جملوش يجي فقلت إن النبي يحملكم على هؤلاء نبي بنزي جملوش لاي إن تكم مطاشوا علي أسكم مطاشوا ولكني نقول والله لا أدعوكم جن التواتشون حتى ينطلق معي كان يقرأ بعض كفيلاتشو اسكم يدرس إلى من سمع يسمى سو مقالة رسول الله سينبي نقول يسمى سو كان أنت هيدو لا تظنون إن ذات تطرطروا عني حدثتكم مني نقرأتشو مهوني نقرأتشو مهوني شاعر عند ذكر لم يقل رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي يلا نقرنا يتنقرن بلاتشو إن ذات تطرطروا هيدن إن الرجاجت فقالوا لنا والله إنك عندنا مصدقون عندكم إن يزند والله تعمل نامنا حلا قل ولا نفعلن ما أحببت يودتكم قل نسر لنا فانطلق أبو موسى هيلا بنفر جمعوا شيء منهم كالنسو حتى أتوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وذن يمتوا حتى أتوا الذين سمعوا قول رسول الله النبي سيناغروا يسموا سوچ አሉ እነሱ ዘንድ መጡ منعه ለሱ መከልከላቸው ይያውን እነሱ ثم يطاعه ما ذكروا كذا ከከለከሉ በኋላ መስጣታቸው بعد فحدثوهم بمثل ما حدثهم به ابو موسى እነዚህ የሰሙ ሰዎች አቡ ሙሳ እንደነገራቸው ነገራቸው ነብዩ والله አንሰጣችሁም ብሎ ነበር በኋላ ሰጥቷቸዋል አልነሱ በሌላ ሪዋያ ነብዩን አዘናግተናቸው ነው መሐላቸው ብሎ ባለፈው ትላንትና እንደዛ ብሎ ነበር መሐላቸው ረሱል የሰጡ ነው ፈላን ወጣም ሄደን እና እንገራቸው ብለን ስንል አይ والله እኔ አይደለም ያጻሙ ከጫንኮች አላህ ነው ጫና መቀመጫ ሰጣቸው እኔ ባንድ ነገር ይመልና አላረገውም መደረጉ ጥሩ ሆኖ ሲያው ለኢሜል ይሰራለው ለማህላይ ከፋራ ያወጣላል سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج إلى تبوك واستخلف علي بمدينة تقواتشو متكارقواتشو فقال تخلفوني في السبان والنساء يا رسول الله كيسا أنا توش كسيتوش تسكمتوني على شو إني الموتى من ديال قال على ترضات ود من دي أن تكون مني كان يندي تون أنت بمنزلة هارون من موسى هارون موسى وندما موشناتشو
ደረጃቸው አንድ ነው፣ ነቢይ ናቸው። እንደዛ መሆን አትፈልግም ወይ? ኢላ አነሁ ለይሰ ነቢዩን ባዕዲ ከኔ በኋላ ነቢይ የለም እንጂ አንተ ከኔ እንደ ነብዩላህ ሙሳ እንደ ሃሩን አትወድም አሉት። መርሐባ